أهلا بكم متابعي القناة. نطلب من حضراتكم دعمنا بلايك وتعليق واشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. توفي ناشط سعودي بارز في مجال حقوق الإنسان داخل سجنه الذي يقبع فيه منذ عام 2013 بحسب نشطاء، وكان الناشط عبد الله الحامد إحدى مؤسسي جمعية الحقوق المدنية والسياسية في السعودية في غيبوبة بعد تعرضه لسقطة في دماغية. ومنذ فترة طويلة ظل نشطاء في مجال حقوق الإنسان يطالبون بإطلاق سراحه، ولم تعلق السعودية التي تتعرض لانتقادات لعدم تسامحها مع المعارضة على تقارير وفاة الناشط. وأدين الحامد البالغ من العمر 69 عاما والناشط آخر يدعى محمد القحاطوني في الوقت نفسه، وحكم عليهما بالسجن لمدة 10 أعوام و11 عاما على التوالي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.